في الفيديو اللي فات هضرنا على شنو هو المفهوم ديال النجاح، وهذا الفيديو هذا غادي نكملوا نفس الفكرة اللي فاتت. 95% ديال الناس عمرهم ما كيوصلوا لداك الشيء اللي كنا هضرنا فيه. 95% ديال الناس عمرهم ما كيوصلوا انهم يكونوا مزيانين في الصحة ديالهم، انه يكون عندهم علاقة مزيانه مع الله سبحانه وتعالى، انهم يكونوا مزيانين مع العائلات ديالهم، انهم يبنوا علاقات مزيانين مع الناس، يوصلوا لواحد النجاح مادي عاطفي والامور كاملة. 95% دايرين بحال هكا، وكاينين بزاف ديال الاسباب علاش كاع الناس كاملين ما كيوصلوش لدوك الاهداف ديالهم، ما كياتشيفيوش دوك les résultats ولا les objectifs ديالهم. اليوم غندويو على 5 من اهم الحوايج اللي كيخليو هاد الناس ما يوصلوش لهاد الشيء كامل، وخمسة ديال الحوايج اللي كيعطلوهم وكيتقلوهم نهار مورا نهار. الحاجة الاولى، واحدة من اهم الحوايج، هو انك كتبقى tout simplement كتسنى حتى تكون motivé عاد دير الحاجة، كاع ما كتكون discipliné. دابا القضية كلنا كنسمعوها، ما تبقاش متبع la motivation وتبع la discipline، ولكن حتى حد ما كيشرح لك بالضبط اشنو كيعني هذه المسالة. وانا غادي نشرح لك دابا وغن simplifier لك المسالة باش تكون واضحة لك. السيمانة فيها 7 ايام، كتكون النهار الاولاني مثلا بادي السيمانة motivé، عاجبك الحال، باغي دير هادي باغي دير هادي باغي دير هادي. كيدوز نهار الاثنين، نهار الثلاث كتحس براسك كتعطي غير 50% ديال الجهد اللي عطيتي نهار الاثنين، نهار الاربعاء كتعطي 70%، نهار الخميس كتعطي 10%، نهار الجمعة كتعطي 30%، نهار السبت كتعطي 100% بحال كما درتي نهار الاثنين، نهار الاحد كتعطي غير 30%. هادشي اللي شافو الناس غادي يقول لك بلي علاش انت ما كتعطيش 100% كل نهار، انت ماشي discipliné. ولكن الناس ما فاهمينش، normalement la discipline هي انك تبقى مكمل واخا تحس براسك ما هواش. عطي نهار الاثنين 10%، عطي نهار الثلاث 20%، عطي نهار الاربعاء 50%، عطي نهار السبت 100%، بقى غادي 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 ومكمل. la plupart ديال الناس كاع ما كيديروا هاد القضية. la plupart ديال الناس اللي كيمشي بلا motivation كيبدا نهار الاثنين، كيحبس نهار الثلاث، كيحبس نهار الاربع، كيرجع عاوتاني نهار الخميس، كيحبس نهار الجمعة، كيرجع عاوتاني نهار السبت، كيحبس نهار الاحد ونهار 12، وكيبقى غادي بحال هكا، كيبقى ديما يدور في هاد ال cercle. الاغلبية ديال الناس هكا تعيش حياتهم، والاغلبيه ديال الناس ما كياتشيفيو حتى شي حاجة كبيرة في حياتهم، لحقاش tout simplement كاع ما كيبقاو disciplinés وعند بالهم خصهم تيكونوا احسن الحالات ديالهم، عادي اوبيريو وعادي يديروا داكشي اللي خاص يدار. والشيء اللي كيدوزنا لل point الثانية هي انك ما خصكش ت consommer، ولكن خصك ت créer. بلاصة ما تجي وتجلس وتتفرج في واحد bodybuilder كيقول لك خصك تاكل هادي وتاكل هادي وتريني بهذا الشكل وتريني بهذا الشكل وتجري قدا وقدا ديال الوقت، نوض لبس السبرديله خرج جري، نوض لبس حوايجك سير تريني. ما كاينلاش تبقى ت consommer. اغلبية ديال الناس، وانا شخصيا اكبر واحد كنت كنعاني من هذه المشكلة، انا هو اكثر واحد كيقلب على la perfection، اكثر واحد ولا بالاحرى كان كيقلب على la perfection، كيقلب على المثالية باش انه يدير داكشي اللي خاصو يدار. وكلما قلبتي على انك تكون مثالي وتقلب على المثالية كتخرج على راسك. وهذا الشيء كيطرى للناس côté physique، côté خدمة، خاصة côté خدمة. كتلقى مثلا كتفرج فيديو كيفاش ت créer contenu، كيفاش تصور فيديو في يوتيوب، كتجي كتجلس كتلقى راسك شفتي الفيديو الاولاني، شفتي الفيديو الثاني، شفتي الفيديو الثالث، الرابع، الخامس، السادس، السابع، وما صورتي حتى شي حاجة، ما درتي حتى شي حاجة من داكشي اللي عارف راسك بلي خصك ديرو. وهذا واحد من اكبر المشاكل. donc ما تكونش consommateur، فهم les principes généraux، فهم الاساسيات وبدا طبق، حيتاش كنتعلموا باننا نديرو ماشي كنتعلموا باننا نتعلموا. مع الاسف المدرسة كتعلمك انك تتعلم باش تمشي للامتحان دير copier-coller نفس داكشي اللي قريتيه غتشدو غتحطو في ورقة. كتجي الحياة كتبغي تطبق نفس الحاجة، كتبقى كتعلم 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 وكتنسى باللي راك الا ما طبقتيش ما غتعلمش ديال بصح. راه واحد كيطبق احسن من واحد ما قاري ما يعرف شنو. راه الا جيتي مثلا كومبارتي راسك مع واحد بدا اليوم وبقى غادي 50 يوم كيطبق نهار مور نهار مور نهار، وانت 50 يوم انت كتقرا، راه هو غادي يولي احسن منك بالاف ديال الدرجات. ما عمرك ما غتعلم تعوم الا بقيتي غير كتقرا كتب ديال العومان وكاع ما تلاحيتي في الماء باش تجرب تعوم. وهاد القضية اللي ما كيفهموش بزاف ديال الناس. donc كاع ما تكون consommateur، كون créateur، تعلم les principes الاساسية وبدا ال pratique ديال اي حاجة بغيتي ديرها، côté business، côté sport، côté spirituel، اي حاجة، côté relationnel، اي حاجة. حرفيا شي حاجة تحاول دير كلشي راسك. la plupart ديال الناس فاش كتجي مثلا كتلقى بغا opérer في شي حاجة كيحاول يدير كلشي راسو، كاع ما كيدور به الناس اللي غيعاونوه باش يوصل لداكشي اللي بغا يوصل له. دويت على هاد القضية في الفيديو اللي فات، الا ما كنتيش تفرجتيش فيه دخل شوف la chaîne يوتيوب ديالي، دخل تفرج في الفيديو اللي فات تلقاه لتحت. ما كيديروش ولا ما كيدوروش راسهم بالناس اللي كيديروا نفس الحاجة اللي هما كيديروا، même secteur d'activité، les mêmes objectifs، même كلشي. عندي صحابي côté physique كيجريو les marathons كيجريو. كيتريني وعندهم physique مزيان. فاش كنبغي نتريني مثلا ولا كنبغي نشارك في شي بطوله، كنقول لهم الو، يلا نمشيو نشاركوا في هذه البطوله، يقول لي مرحبا نمشيو. Côté business، عندي صحابي وعندنا groupe ديال الناس اللي كيديروا ال même secteur d'activité ديالي، جمعوا في واحد ال groupe مع بعضياتنا، كنكولابوري واللي احتاج شي واحد كيكولابوري مع الاخر. وكيف كتبقى ديما مفكر باللي انت راك كتنتمي لهاد الناس. كاين audience كنكري ليها contenu وكنبارطاجي معاها les objectifs ديالي، باش tout simplement فاش نقول لهم بلي غادي ندير واحد الحاجة نديرها ونوفي بالكلمة ديالي. يعني ما كنحاولش ندير شي حاجة لراسي، وكنحاول نعلم الناس ولا نبارطاجي انا شنو كندير ولا ندور بيا الناس، باش tout simplement نبقى مكمل في داكشي اللي كندير. علاش؟ لحقاش اول حاجة عطيت الكلمه، ثاني حاجة الناس اللي معايا كيديروا شي حوايج اللي انا كنديرهم وما غنبغيهمش يوليو احسن مني، بالطبع انا غنبغي نكون الفوق. ثالث حاجه، هادشي بالضبط اللي خاص ايتها واحد باش يبقى ديما مكمل في داكشي اللي كيدير وما عمرو ما يحبس. رابع حاجه، كل مرة تبقى دير حاجة مختلفه. فاش كتجي وكتبدا في شي business مثلا، كنعطيو مثال ديال ال business لحقاش واضح، كتجي اليوم كتقول انا غادي نبدا la création de contenu، كتبدا تصور الفيديو الاول، الثاني، الثالث. كتجي السيمانة الجاية كتسمع بال trading، كتقول انا غنولي trader. كتجي كتبدا ال trading، السيمانة الاولى، الثانيه، الثالثه، كتقول خسرت فلوسي، مشاو لي فلوسي مع هذا ال broker. كتجي السيمانة الثالثة كتقول غادي نبدا ال SMMA. كتجي كتبدا ال SMMA، السيمانة الاولى، الثانيه، الثالثه، كيبان لك داكشي صعيب ما كتفهموش. كتجي كتقول اجي، سمعت واحد كيهضر على تيك توك بيتا، غادي نجي نمشي ندير تيك توك بيتا وغادي نكري les vidéos، نبوستي les vidéos وصافي، غادي نمونيتيزي وغندخل الاخر. بزاف ديال الناس كيفكروا بحال هكا. اسرع طريقه ولا احسن طريقه ولا افضل طريقه باش تبقى داير في شي غابه هي انك ما تمشيش طريق وحده، تبقى كل مرة غادي في طريق، مرة غادي الشمال، مرة غادي جنوب، مرة غادي شرق، مرة غادي غرب، هكا غتبقى في الوسط. اما شديتي طريق وحده وعطيتيها الكفاية ديال الوقت، الكفاية ديال الجهد، الكفاية ديال l'énergie، غتخرج من الغابة واحد النهار وما غاديش تبقى داخل. يعني حاول تشد في secteur d'activité واحد، objectif واحد، physique، mental، اي حاجه، objectif واحد، هدف واحد، تبقى كل نهار مضارب مع داك الهدف باش توصل ليه. حاول تحدد الهدف ديالك بعنايه، بحيث فاش غتبدا الخدمة عليه صعيب بزاف ولا خصك يكون صعيب بزاف انك تبدل الهدف ديالك. يعني حتى حرفيا الا بان لك بلي ما غاديش يوصلك لداكشي اللي غتوصل ليه ولا الهدف ديالك ما مناسباش، عاد ديك الساعة تسويتشي. خامس نقطة واخر نقطه، ما عمرك ما تسوق للناس اش كتقول والناس كيفاش كتشوفك ولا الناس اش كتقول لك من ورا ظهرك، حيتاش tout simplement الناس ما كتزيدك حتى شي حاجة حرفيا. الناس ما غادي تفيدك بوالو، ما عطياك والو، ما كتوكلك، ما كتشربك، ما كتخلص لك الماء، ما كتخلص لك الضو، ما تشريها. دير داكشي اللي انت باغي دير، ساهل، دير داكشي اللي انت باغي دير. انا كنكري فيديو دابا، غادي يجي واحد كيعرفني مثلا، غيجي فلان يقول واش تكون هادشي، من بعد who gives a fuck، فهمتي؟ اشنو انت عطينا اصلا باش نتسوق لك؟ علاش انا غنربي الكبده على اش غيقول عليا واحد اخر؟ علاش انا غادي نفكر هاد خونا غيقول عليا هاد الحاجه؟ لا، ما نديرش الحق، اش غيقول عليا؟ قول اصاحبي قول، جي قول لي في وجهي دير، فين كاين الاشكال؟ ديما دير داكشي اللي انت باغي دير، tout simplement. ما تبقاش متبع الاراء ديال الناس ولا les opinions ديال الناس ولا كيفاش الناس كيشوفوك ولا tout simplement الاراء ديال الناس هذيك، فهمتي؟ دير داكشي اللي انت خصك دير واللي باغي دير ولا غيخرجك من اللي دوينا عليها قبيلة. هادو خمسة ديال الحوايج اللي غيعاونوك توصل للهدف ديالك ولا الاهداف ديالك بالاحرى، باش تولي شخص احسن وديفلوبي راسك اكثر واكثر واكثر. كنتمنى لكم تكون في هذا الفيديو هذا، ضرب طلع على هذا الفيديو هذا حتى هو كريت هو الاخر، باش تفهم يعني ال concept وتفهم exactement هاد الخمسة الحوايج شنو la liaison ديالها ب les objectifs وبالاهداف وبال succès généralement. هذا ما كان، نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. تبارك الله عليكم الشباب.